مش كل راحه امان. المكسب لو سهل فكر كتير. خليني اقولها زي ما هي، اي مكسب بيجي بسهوله خد بالك منه قوي، مش علشان المكسب حرام ولا غلط، لكن علشان السهل بيخوف. المكسب السهل بيوعدك بحاجه خطيره، انك تنجح من غير ما تتعب، يخليك نايم مطمن ومستني، ومع الوقت تكسل وتتبلد وتفتكر ان الحياه هتيجي لحد عندك. بس الحقيقه اللي ما بيقومش ما بيكبرش. خليني ارجعك لمشهد يصحيك. لما الصحابي عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه دخل المدينه مهاجر، كان داخل من غير ولا حاجه، ولا شغل ولا فلوس، ما حلتوش غير دينه وعقله ونفسه. واخوه الانصاري سعد بن الربيع وقف قدامه وقال له خد نص كل ما املك. مش بس كده، وقال له كمان اختار من زوجاتي واحده اطلقها لك، وطبعا كده هتبقى مستريح وحياتك جاهزه. عرض ينهي اي تعب من اول يوم. بس سيدنا عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه ما فرحش وقال فرصه، بالعكس، وده لانه كان فاهم حاجه مش كتير مننا شايفها ولا واخد باله منها. اللي يعيش على الوعد من غير تخطيط وتعب بينام. رد وقال له جمله قصيره بس بتفوق، قال له دلني على السوق، يعني ما تطمنيش وما تريحنيش، سيبني اقوم، سيبني اغلط، سيبني اتعلم، سيبني ابني نفسي حته حته. انا شفت ناس كتير اتشدد بوعود المكسب السريع، فلوس سهله، نجاح من غير تعب. هو في الاول امل، لكن في الحقيقه بعدين ولا حاجه حصلت غير انهم قعدوا اكتر واستنوا اكتر، والنهايه ضياع اكتر واكتر. خليني اقولها تقيله شويه، لو المكسب جالك وانت قاعد يبقى غالبا انت اللي بتتباع. الوضع الحالي مش بيدي هدايا، حال الدنيا بيشوف مين هيقوم ومين هيفضل مستني. عاوز تنجح؟ قوم، اتحرك، اشتغل، اخسر، ارجع للصفر وقوم تاني حتى لو 1000 مره. الوهم بيحطك على الكنبه، والسعي بس هو اللي بيطلعك منها. اوعى تعيش على وعد يخليك نايم. اسعى لو محتاج امان، وافتكر ان فن الامان في سلوك يحميك.